هلا حبي، هلا. جبت لك الاغراض اللي بدك اياهم. حطوا لك المسكنات صح؟ اعطوك شيء الغرغره وهيك هدول؟ لا، تمام. هلا لخبرهم انا كله بده يطمن عليكي. الدكتور اليوم اجى شاف نور كمان الصبح، كمان عم يحطوا لها المسكن. يعني نور هلا فعليا لما بتشوفوها هيك قاعدة عم تحكي بيكون المسكن حاطين لها اياه وللوريد، بس لما بيروح مفعول المسكن كثير بتتوجع، يعني ما قدرت تنام بالمرة وما قدرت انه حتى ما عم تقدر تاكل. بس هدول السوائل لازم نور، هدول بتقدري عليهم. هذا الغداء؟ هي بس انه سوائل قصدي مناح. هاي الغدا هلا ما فيني اكل شيء ثاني يعني. بس هيك؟ بس هيك. شو هي مي حبي؟ هي مية الدجاج. مية الدجاج، بس كثير منيحة السوائل. ان شاء الله ما لقلبك الا العافية. رحت على البيت وفرحت الاولاد، اخذت لهم العاب. سالتني بس مريت عنك. هذيك اليكس بتعرفي مخه باللعب، وادم وليا مو فهمانين شو الليلة. قالت لي وين ماما؟ قلت لها ماما رفيقة ماما وداني بالمشفى جابت baby وماما قاعدة معها. ايه دخيل قلبها. وامي هنيك وعمار كمان بالبيت. الله يسلمك يا رب. يعني اليوم رح نضل هون كمان مثل ما قال الدكتور، نشوف ان شاء الله شو الله بيسر. ان شاء الله.